احنا في المعهد. المعهد عند ايه، في ديسمبر، في سبتمبر. مدير معنا، ونعرف المديرة الاولى، المديرة الجديده. ايه، عندهم stage. عندهم stage. علاه ما كنتش انا نهضر على البحث هي في حد ذاته. هما هذا الفرد اللي امامنا اللي هو هذه الدورة احنا نشاركوا فيها لان اولا راح نشوف كيف الناس دارت التجارب هذه، يعني من الجانب الثاني على الاقل نشوفوا اين يمكن يعني ان ننتجها هنا. هذا النبتة ادخلت الجزائر منذ سنوات كتجربه، وحنا طالعين ان شاء الله يكون تعملها لانها نبته فيها خاصة الحبيبات نتاعها والانتاج نتاعها خالي من مادة الجلوتين، وخاصة احنا عندنا مرضى، عندنا عدد كبير من المرضى نتاع السيليا.